البنات دابا جيت نصايب معكم بيتزا. ها هي درت هنا شويه طحين، درت مع شويه السكر باش تحمر لينا، وغندير الزعتر نحكو ما بين يديا. هاد الكميه هادي ما تندير فيها لا حليب لا بيض لا والو، تنعجنها بحال هكا بالماء. واش تندير فيها كاس ديال الزيت، هذا ميان كاس ديال الزيت هو اللي تنديرو فيها. خلطه الزعتر مع الطحين، نزيد شويه الزعتر تيعطي فيها واحد اللون زوين. ندير هنا شويه المليحه على حساب العجينه اللي عندي. صافي، وغندير الزيت. والعجينه ديال هاد البيتزا هادي تتجي غزاله، تدير معاها الزيت العود. هادي راه الزيت العود، زيت البلديه هي اللي تندير معاها. صافي غنخويها بحال هكا وغنبسسها مزيان مع الطحين. شحال ما درتي فيها الزيت العود تتجي غزاله، وتتجي العجينه ديالها غزاله، تتجي فتيه وتتجي ما مزيانه. وكل واحد وطريقته في البيتزا، عاوتاني كل واحد وكيفاش تجي. كاين اللي عنده طريقه ما احسن من هاد الطريقه ديالي، كل واحد وطيابو، كل واحد وكيفاش فاش تيرتاح على من نولف. صافي انا دخلت الزيت دابا مزيان في الطحين بحال هكا. صافي دابا نعجن العجينه ديالي. عفوا نسيت ما قلت لكم غندير الخميره القياس ديال الطحين اللي عندي. والخميره من تعجنوها خليها تختمر مزيان. شحال ما اختمرت لينا البيتزا تطلع لنا لي بات ديالها زوينين. شحال ما اختمرت تطلع مزيانه. خليها تخمر مزيان مزيان مزيان، تخمر مزيان عاد نجي نخدمها ان شاء الله. وانا دابا درت الخميره ديالي هي هذه، ها هي على حساب الطحين اللي عندي. والماء دافي مع الجو عندنا بارد، نخلطها بالماء دافي بسم الله هكا. صافي ونخلط العجينه ديالي مزيان. العجينه ما تكون قاصحه، ما تكون مرخوفه، وما تكونش قاصحه عاوتاني بزاف، ما تكونش عاوتاني شويه بين وبين. صافي غنخلط هاد العجينه مزيان ونرجع لكم ان شاء الله مع الدلكات كاع مزيان. صافي غنخلطها كاع شويه، نجمعها بين يديا وصافي. هنا البنات بعد ما خلطتها هي تديها ونجيبها بحال هكا باش نسجم لينا داك العناصر اللي فيها مزيان. الزيت دخل مزيان والمليحه بلاصتها، الزيت ها هي. صافي ما نعلكش كاع بزاف بحال هكا. صافي ها لي بات ديالنا دابا واجده، غنخليها تختمر مزيان وغنعطيها الوقت الكافي. درتها دابا شويه بكري باش نخليها تختمر مزيان. شحال ما اختمرت لينا عاد تطلع مزيان. وصافي دابا نغطيها واحد البلاستيك غذائي ونغطيها مزيان ونخليها، وان شاء الله ملي نبدا نخدمها انا معكم. بعد ما عجنت العجينه خليتها دابا تختمر ليا مزيان. دابا جيت نوجد الحشوه اللي غنديرها في هذه البيتزا ديالي. عندي هنايا فلفله خضراء وفلفله حمراء والبصله، هيا عاد نشحرهم هادو شويه دابا. وغنصايب الصلصه ديال مطيشه اللي غندهن بها البيتزا ديالي، حتى هي غنصايب على يديا. نتوما تشوفوا كيفاش غنصايبها. نشحر بعدا هادو عاد ندوز نصايب ان شاء الله الصلصه.
غنزيد معلقه كبيره ديال الصلصه مطيشه. ها هي صافي، وغنخلط وغنخليها طيب ان شاء الله. وغنزيد شويه الزعتر، ها هو غنزيد دابا شويه وفي الاخر شويه. هنا البنات كما قلت لكم غنزيد حتى شويه الزيت العود فيها. ها هي ندير عاد زيت العود، ما نديرش الزيت الاخر المائده. صافي نزيد شويه زيت العود ونخليها طيب حتى تعقدينا مزيان. عاد نطفيو عليها بنات. بعد ما شحرت الحشوه ديالي هي هذه، ها هي الفلفله شحرتها، درت معها شويه ابزار وشويه الملحه. صافي هادشي اللي درت. وهنا البصله حتى هي مشحره والفلفله خضراء حتى هي مشحره. وها الصلصه اللي صايبت معكم هي هذه، هي عاقده. وهنا شويه الزيتون مقطع للتزيين. وهنايا الطون ها هو فرتته مزيان بحال هكا باش نديرو في البيتزا ديالي. ولا بغيتوها ديروها عا بالخضره صافي، بلا ما ديروا عاد الطون ولا داند اللي كاين عندكم اللي متوفر عندكم ديروه. ودابا غنحك على الفورماج موتزاريلا هي اللي غندير فيها. غنحكها باش من نخدم نلقاها موجوده قدامي. البنات ها هي العجينه ديالنا بعد ما اختمرت لينا مزيان ديال البيتزا، هي خبرت مزيان. دابا غنحيد ليها هذا البلاستيك الغذائي وغنحيد منها الهواء ونقطعها معاكم هكا. نهبطها صافي، غنقطعها على جوج ونبدا نطلق. البنات ها هي العجينه ديالنا بحال هكا. غنبدا دابا نطلقها وانتوما معايا. وهنا البنات بعد ما طلقت لي باط ديالي ها هي بحال هكا، صقت العجينه ديالي مزيان بحال هكا. دابا غنثقبها بحال هكا بالفرشيطه بحال هكا كامله حتى نساليها ان شاء الله. وانتم معايا ها هي درتها رقيقه. ها هو السمك ديالها عيبان لكم. وهنا البنات بعد ما ثقبت البيتزا ديالي كامله بهذا الفرشيطه بحال هكا. الطريقه بحال هكا سريعه، دغيا دغيا التقريبات تبقاي تضربيها بحال هكا صافي، دغيا دغيا بحال هكا تجي على هذا الشكل. ها هي بحال هكا باش تبان لكم الصوره مزيان. ها هي وصافي. دابا نصايب الصلصه ديالي. ها هي ندهنها بها كامله. بسم الله. بحال هكا نتبع لها الطريقه حتى نسالي.
ان شاء الله البيتزا ديالي ومزوقه، وانتم ابدعوا كما تشاءون. كل واحد والابداع ديالو في البيتزا ديالو، في الشغل ديالو، كل واحد وكيفاش تيدير على حساب الطريقه ديالو، وكل واحد وطريقته في البيتزا. ها هي بحال هكا. بيتزا البنات بعد ما ساليتها هي درت فيها الخضيره كامله بالفلفله والبصله وهذاك الزيتون وهذا الفرماج، هذه موتزاريلا اللي درت فيها تجي فيها زوينه. وصافي هذه هي البيتزا ديالنا دابا. صافي غندخلها دابا طيب في الفران. بعد ما طيب غنخرجها وغنزيد عليها شويه عاوتاني شويه موتزاريلا من الفوق، وصافي ها البيتزا ديالنا واجده، ونتمنى تنال اعجابكم. علاش لا. البيتزا ديالنا البنات بعد ما طابتينا تجي على هذا الشكل هذا. ها هي طايبه غزاله، غتبرد شويه وغنقطعها وغتشوفوها كي جات. وهي البنات حتى الاخرى هي طابت لينا تيزتها شويه الفرماج من الفوق. صافي البيتزا ديالي دابا طابو، غادي يبردوا ونقطعهم وانا معكم. هذه هي البيتزا ديالنا البنات بعد ما قطعتها. هي تجي على هذا الشكل هذا، تجي غزاله. هانتوما الحشوه ديالها كي تجي العجينه كتجي طايبه مزيان ومحمره من التحت. ها هي. ونتمنى هاد البيتزا اللي درت معكم هاد النهار تنال اعجابكم. علاش لا. والبيتزا سهله وما فيهاش شي حاجه بزاف، اي واحد راه يعرف يصايبها. لا بغيتي ديريها بالخضره بلا ما ديري لا الطون، لا بغيتي اللي متوفر عندك ديريه فيها. البنات وصلنا لنهايه الفيديو. مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله. ونتمنى هذا الفيديو ديال هذا النهار ينال اعجابكم.